أيها الإخوة المشاهدون، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. صباح الخير إن كان وقتكم الآن صباحا، أو مساء الخير إن كان وقتكم الآن مساء. قبل أشهر عرضت لكم من خلال قناتي فيديو يشرح علاجا شافيا بإذن الله تعالى لأمراض حساسية الصدر، الربو، الكحة والبلغم، وما يتعلق بحساسية الصدر عموما، ولاقى رواجا واسعا واستفاد منه أناس كثر، ولله الحمد والمنة. اليوم سوف أسمعكم تسجيلا للأخت الكريمة التي دلتنا على هذا الدواء، لكن قبل أن أدخل في تسجيل الأخت سوف أعرض لكم جزءا من الفيديو الذي عرضته لكم سابقا فيما يتعلق ببذور الشمر والشبت وخلطهما لعلاج حساسية الصدر، ولاقى نجاحا واسعا. أيها الإخوة والأخوات في كل مكان، سبق وأن طرحت عليكم أو عرضت عليكم تجربة لإحدى الأخوات التي ذكرت فيها بأنها عالجت نفسها وأولادها من حساسية الربو والمعاناة التي كانت تجدها في من هذا المرض، وكانت تلازم المستشفيات أسبوعيا وفي أيام عدة في خلال الأسبوع، وكانت لا تستطيع النوم هي وأبنائها، ودائما يتعرضون لمشاكل صحية، ودائما يراجعون طبيبهم الخاص، وتحمد الله عز وجل على أن تخلصت من هذا الداء بسبب أمرين جمعتهما، وهما بذر الشمر الذي هو أمامكم الآن، بذر الشمر، وبذر الشبت. الآن سوف أعرض لكم تسجيلها، ثم أكمل إن شاء الله الفيديو أو جزءا من الفيديو السابق. تقول غريبة، تذكرين يوم تجيني البيت يوم ما كنت معي الأزمة؟ تذكرين ديك الأيام؟ شوفي بعد استخدمتها ما شاء الله تبارك الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يا رب لك الحمد. انقطعت نهائيا عني وعن عيالي، كان حتى عند عيالي في كل غرفة الجهاز إذا تعرفونه حق البخار، قسما بالله ما غير أعطي ذا وأعطي ذا، لدرجة إن الدكتور حقهم إذا كان تعرفونه إسماعيل رسلان، هذا حنا مقاولينه أسبوعيا وإحنا عنده. تخيلتوا دق علينا قبل فترة، دق على زوجي قال وينكم وكذا، قال لا زوجي والله الحمد لله العيال تحسنوا، قال إيه أكيد من خلطاتك، قسما بالله. وفعلا يعني تجربة الشمر وبذرة الشبت تقطع الحساسية نهائيا ايش ما كانت، والكحة الله يكرمكم، البلغم، القولون، يعني سبحان الله. دي الخلطة أنا مسميتها الخلطة السحرية، ما غير. إذا رحت مستشفى في الانتظار علمت الناس فيها، واليوم زي ما قلت لكم بالصيدلية والله العظيم رحمت الشاب اللي بيدفع 1800 ريال وبنته وزوجته الظاهر هم اللي تعبانين، قسما بالله تقطعها بإذن الواحد الأحد، إنك ما تشوفين دكتور حساسية. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، يعني خلطة أنا أعطيها الدرجة الأولى في كل داء، يعني من جد زي ما ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم لكل داء إلا الموت. يعني والله حتى كان فيني شقيقة في راسي راحت، كنت لما أسجد راسي يعورني زي الهواء براسي، صرت خلاص يومي اليوم اللي ما أنسى ويجيني شيء صداع أقول يا الله توهمت من كثر مني. فتلاقيني خليتها لازم قبل ما ننام كلنا نصلح براد كامل ونشربه كلنا قبل النوم، لازم وضروري. انتهى تسجيل الأخت. أعود بكم مرة أخرى إلى التسجيل الذي وضعته لكم بنفسي سابقا، وسوف أعلق على بعض المصطلحات. بذر الشبت أمامك الآن إبريق الآن، هذا الإبريق
يمكن استبدال الإبريق بثلاجة الشاي أو ثلاجة القهوة، فهو يحفظ المكونات وأيضا تكون ساخنة. يمكن استبدال الإبريق أو البراد الذي أمامكم بالثلاجة. حجمه هكذا. الإبريق أو البراد أو له تسميات أخرى في بلاد عربية أخرى، المشهور هو الإبريق. تأخذ ملعقتين من هذه التي أمامكم الآن في هذا الصحن الصغير، هي مقدار ملعقتين، وتأخذ ملعقة واحدة من بذر الشبت، يعني الشمر ملعقتين. أيها الإخوة، ذكرت أنا في الفيديو السابق بأن الشمر ملعقتين والشبت ملعقة واحدة. حقيقة هناك من جعل يعني أو بالإمكان أن تجعل ملعقتين من الشبت وملعقتين من الشمر، يعني لا بأس إن وضعت ملعقتين من كلا النوعين، ولكن كنت طبعا أضع ملعقة واحدة من الشبت، لأنه الشبت منشط جنسي، فحتى لا يتأثر مثلا الذي عنده قوة جنسية كبيرة قد يزداد يعني يتأثر كثيرا، أو الأطفال أيضا، الأطفال حتى لا يعني يهيجهم مثلا أو شيء من هذا القبيل. فبحكم أنه قوي كنت أضع ملعقة واحدة، لكن لو أردت أن تضع ملعقتين فلا بأس. أكمل لكم الفيديو. والشبت ملعقة واحدة كما هو موضح الآن أمامكم في الصورة. طبعا أنا أخذت من الأكياس المغلفة، هذا أمامكم الشمر وهنا أمامكم الشبت. تضع هذه الكمية في هذا الإبريق وتصب عليه الماء الحار، يكون مغلي جاهز عندك، وتصب عليه الماء الحار، تتركه لمدة 10 دقائق إلى ربع ساعة، والأفضل أن تتركه لمدة نصف ساعة، ثم تحركه جيدا وتستخدمه كوب في قبل النوم، وكوب عند القيام من النوم. الأخت الكريمة تقول كانت تستخدم براد كامل أو إبريق قبل النوم هي وأبنائها. وجدت بعض الإخوة أيضا يقول كان يستخدم كوب في الصباح، وكوب يعني كوب عند القيام من النوم أو بعد صلاة الفجر، وكوب عند النوم، واستفاد فائدة عظيمة جدا. وأنا كذلك ممن جرب، ولست مصاب بالحساسية، ولكن يعني أحيانا يكون الإنسان مصاب بالزكام أو كذا، يرتاح جدا من حساسية الصدر والزكام. يعني النبتتين أو البذور، هذه البذور جيدة جدا بل ممتازة في علاج حساسية الصدر ومشاكل البلغم وما يتعلق بأمراض الربو. أيضا هناك وصفة أخرى واستفاد منها آخرون، ولكن يعني أريد يعني مكونة من صنفين، أريد جمعهما إن شاء الله مع الشمر والشبت في وصفة أخرى إن شاء الله، فترقبوا بإذن الله تعالى ما يكون فيه فائدة لنا ولكم بإذن الله تعالى. وانشروا هذا المقطع لمن يريد أن يستفيد منه، أو من تجدون أنه مصاب بحساسية الصدر، فإن شاء الله يستفيد فائدة عظيمة. فخير يعني الأدوية هي التي جربها الناس واستفادوا منها، ولذلك التجربة خير برهان. إن أعجبكم الفيديو، وإن شاء الله أنه يعجبكم بإذن الله تعالى، فلا تنسونا من الإعجاب بالفيديو وكذلك الاشتراك في القناة. حياكم الله دائما ودمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.